Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطلع عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. لكل ستات البيوت يلي بتهمهم ريحتهم، Sweepro Plus الجديدة هي الحل. هالمكنسة على البطارية ما إلها شريط وما بدها كيس وما بيتعدى وزنها الكيلو الواحد. بتسحب كل شيء من الكبير للصغير، إن كان على السجاد، على البلاط وعلى الباركيه. مثل ما شايفين بيجي معها بطارية و chargeur، ما قلنا إلا نشرجها ونستعملها لوقت طويل. شوفوا شو هينة على الباركيه، بدنا بس نمرقها على الأرض وما في لزوم أبداً نشد، نتركها تمشي لوحدها. والشيء المنيح كمان إنه شكلها الجديد triangle لحتى نقدر ننظف الزوايا بكتير سهولة. وإذا بدنا مرقها تحت التخت أو الخزاين أو حيلا شيء تاني، شوفوا شو practical، منوطيها بهالشكل، هيك بصير فيكم تفوتوها وين ما بدكم. وأكيد هذا الشيء بينطبق مثل ما قلت لكم على السجاد كما على البلاط. Sweepro Plus بتبرم 360 درجة، يعني بمختصر فيكم ما تعتلوا هم إذا بدكم وقعوا بسكوي أو corn flakes أو حيلا شيء تاني. كتير سهلة التنظيف، بدنا بس نكبس هالزرين بهالطريقة بنفضي الجارور الكبير من الأوساخ. Sweepro Plus مثل ما ذكرت ما بدها كيس وضبها كتير هين، فينا نعلقها على الحيط أو نحطها ورا الباب، يعني ما بتاخد محل أبداً. Sweepro Plus هي machine ما منضبها لأنه تستعمل 365 يوم بالسنة. والعرض هلأ مع Sweepro Plus في 3 هدايا، قطعتين Sticky Pro لتنظيف الفوتويات والتياب وكتير اشياء غيرهم، وهالفرشاية حتى إذا بدنا نشيل شي على السريع. Sweepro Plus أكيد مكفولة لمدة سنتين، لتحصلوا عليها اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم ب 46 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. كلنا بنحب ناكل تبولة، بس بنعتل هم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع 60 Second تبولة انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما قلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، وكل ما نسحب الخيط أكتر كل ما ينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والأهم كمان إنه ما بقى نعرض إيدينا للسكاكين وما بقى نتلبك بالأدوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 Second تبولة بتفرم البندورة من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل مكسرات وحتى الجزر بتقطعه لشقف صغيرة من دون أي مجهود، بإصبع واحد 3-4 مرات وبيجهز كل شيء. 60 Second تبولة مكفولة لمدة سنتين، وفيكن تحصلوا عليها ب 32 دولار بس. ومش بس هيك، بيجي معها هال salad bowl هدية، ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصلوا لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. تنشير الغسيل مشكلة، أغلب الأوقات ما منغسل لأنه ما في محل تنشر، وأوقات منضطر نحط منشرين و3 على البلكون وبياخدوا كل المحل. مع هالمنشر بتنحل المشكلة لأنه منشر ب3 طوابق، 3 layers rack فينا ننشر عليه شو ما بدنا من اشياء كبيرة أو صغيرة. هالمنشر مزود بدواليب تنزيحه ونحطه محل ما بدنا، بمساحة كتير صغيرة صار فينا ننشر تياب كتير، وصار فينا نغسل كمية التياب يلي بدنا إياها بلا ما نعطل أي هم. هالمنشر 3 طوابق فيكن تحصلوا عليه ب 60 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما إلكن إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنحب نشوف اولادنا مبسوطين وعم يلعبوا او ملهيين بالعاب مهضومة. Flying Fairy هاللعبة يلي بتتشرج إلها جوانح وبتطير وبترجع بتغط، ومجرد ما ترجع تلمس ايدينا بترجع بتطير عن جديد. مش بس بتتسلى الاولاد، بتساعد الاولاد كمان على التركيز. Flying Fairy للبنات و Flying Minion للصبيان، وكمان بتشتغل بنفس الطريقة. بتحصلوا على Flying Fairy ب 15 دولار و Flying Minion ب 15 دولار كمان، واذا حبيتوا تحصلوا على الاثنين مع بعض فيكم تحصلوا عليهم ب 25 دولار بدل 30 دولار. واصلين لعندكم بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55 من دون أي كلفة إضافية. 100% مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. رويال بوشر مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لحتى ما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت التياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده ديسك أو تكلس ما له غنى عن رويال بوستشر بسعر $26 بس. رويال بوستشر كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما لكم إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكن. ما تنسوا فيكن تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV. Thank you.